ها. يقولون انها زاعت من نية. ايوه. ولا وقعت الا هذا مقلعها، ولا وقع الا في محل هذا اللي يقولون جاها عكاش وعكشها، وموقعها اللي انتم عارفينه في ديرة حرب، وهذا مقلعها من ديرتكم انتم يا عتاب. طيب إيه كم لها من سنة؟ هذه آلاف السنين. طيب في تاريخ لها، فيه ما نعرف عنها، في شيء مكتوب عنها؟ ما نعرف عنها تاريخ. نستدل عليه منه. نعرف انه يقولون طمية مقلع طمية مقلع طمية، او طمية ضلع تشهبه عنها يم عريفجان حق الحروب، يقولون انها اللي انقلعت مني. شافت قطن ذبحها واولها وقدامنا قلفع طمية، يوم لاحلها قطن والدار خال. هذا قصيدة مقولة. هي ما شاء الله، والحمد لله قديمة هذه. هي من اول تبا دير المطران وراحت الحرب ورا. ما كان حظ فيها. لا ما نبى الحصى، ما نبى. لا اول ولا تالي. ما نبى الحصى. الذكر لمزانه. ايه هذا فكنا الله من شرها، لو طاحت علينا ذبحتنا. الحمد لله. طيب كيف طرحها عكاش؟ كيف طلعت؟ عكاش كيف جاها؟ عكاش كيف عكاش؟ عكاش عاد يوم انها استقلت وخذت لها ارتفعت حنا من عندنا، ويوم انها هوت لهذا عكاش ويعكش. وقطن وين هو عنها؟ قطن شمال، ما له حظ قبلها، شمال العقلة ولا وراها ولا دونها ولا لا شمال العقلة. ما له حظ قطن في طميه، ما له حظ ركشه، جاها عكاش طرشر. اي والله ذا العين عكاش. اي والله.